سلام، نتمنى تكونوا مزيان. في هذا الفيديو غنشوفوا الدرس ديال لي فونكسيون، يعني غنشوفوا ريزومي على الكور. بالنسبه يعني اي تلميذ في الاولى باك شنو خصو يكون عارف على لي فونكسيون. دونك هذا هو البلان ديال الكور بالنسبه للاولى باك. عندنا خصنا نشوفوا يعني نعرفوا شنو هي اون فونكسيون، شنو هو l'ensemble de définition d'une fonction, la parité de f, la représentation graphique de f, tableau de signe de f, شنو هي une fonction majorée, minorée, bornée, tableau de variation, la monotonie de f, les extrémums, شنو هي une fonction périodique, la comparaison de deux fonctions, la composée de deux fonctions et la monotonie de la composée. Voilà, نبداو شنو هي une fonction. Donc une fonction هي بحال الا عندي واحد لا ماشين. دونك عندي واحد لا ماشين بحال هكا، دونك سميتها هنايا اف دو اكس. هاد لا ماشين هادي دونك تندخل هنا دي فالور وتتعطيني دي فالور وحدين اخرين. دونك بحال مثلا الكالكولاتريس. دونك عندي هنايا الكالكولاتريس مثلا ناخدو اكزامبل. عندي راسين 1 ايغال 1. دونك عندي هذه اون فونكسيون، دخلت لا راسين لا فالور 1 عطاتني 1. مثلا راسين دو 2 غتعطيني دونك هي 1.41. دونك نكتبهم هنا. عندي غندير هنايا اكس، دونك هنايا لي فالور ديال اكس وهنايا راسين دو اكس. دونك عطيت الاكس لا فالور 1 عطاتني في الكالكولاتريس عطاتني 1. عطيت الاكس لا فالور 2 عطاتني راسين دو 2 هي 1.41. وعندي هنا دي نومبر ابري الفيرغول. دونك الكالكولاتريس تعطيني يعني هنايا 9 ديال الارقام ابري الفيرغول. بالنسبه للانترنت دونك تيعطيونا اكثر. مثلا الا بغيت نحسب راسين 3 ايغال 1, دونك 3 عندي 1.73. مثلا نحسب راسين 4 هي 2 etc. دونك عندي هنايا راسين 4 هي 2. دونك هنا الا بغيت نحسب راسين موان 1 دونك تعطيني هنا ايرور، يعني ما تتعرفش تحسب. يعني الا جربت كاع لي نومبر نيجاتيف بالنسبه لهاد لا فونكسيون هادي عندي الحق ندخل ليها غير لي نومبر اللي هما بوزيتيف، دونك سوبيريور ايغال 0. ما عنديش الحق نعطيها نومبر نيجاتيف. دونك هادي اون فونكسيون و il est défini sur l'intervalle 0 plus l'infini. يعني عندي الحق غير ندخل هنايا في هاد لا ماشين هادي، ندخل هنا غير لي نومبر اللي هما بوزيتيف اللي ابارتيان لانترفال. دونك كاع لي نومبر اللي غادي نعطيه هنايا الاكس خصهم يكونوا ابارتيان لانترفال 0 بلس لانفيني. وبيان سور هنا تتعطيني يعني لا راسين ديالهم. مثلا هنا اف اكس هي راسين اكس. فوالا دونك دابا هذه هي لا فونكسيون. عندي هنايا في لا ماشين نيت في الكالكولاتريس عندي راسين، عندي اكس او كاري. دونك حتى اكس او كاري حتى هي فونكسيون. عندنا اكس موان 1 دونك عندي 1 sur اكس حتى هي اون فونكسيون. عندنا في دونك هنايا عندي الكوسينوس، عندي السينوس، عندي الكوسينوس، طونجونت. عندنا هنايا اللوغ، عندنا لوغ نيبيريان. دونك بالنسبه للوغ نيبيريان اكسبونونسيال هادو حتى هما دي فونكسيون ولكن غنشوفوهم حتى للباك. دونك دابا نتوما شنو خصكم تعرفوا؟ دونك تركزوا على بحال مثلا راسين اكس او كاري 1 sur اكس. دونك هادو هما لي فونكسيون نيميريك اللي يعني لي فونكسيون يوزيال بالنسبه لاولا باك. فوالا دونك هذه هي يعني هذا هو لا ديفينيسيون دون فونكسيون. وغالبا دونك تنكتبوها على هذا الشكل. دونك تنكتبوا اف دو اكس يعني اون فونكسيون، كنكتبوا اون فونكسيون دو اكس اولا كنكتبوا على هذا الشكل هذا. فوالا دونك هادشي اللي عندنا بوغ لا فونكسيون و لونسومبل دو ديفينيسيون. دونك نشوفوا لي تيب اللي عندنا ديال لي فونكسيون اللي خصنا نعرفوا يعني لونسومبل دو ديفينيسيون ديالهم بالنسبه لاولا باك. دونك فوالا دونك شفنا شنو هي اون فونكسيون. دابا نشوفوا لونسومبل دو ديفينيسيون d'une fonction. Donc l'ensemble de définition d'une fonction donc كما شفنا في الكالكولاتريس بان ما عنديش الحق نكتب يعني راسين ديال لي نومبر نيجاتيف. يعني اي فونكسيون كما كانت كتكتب على شكل. دونك الا كانت عندي اون فونكسيون كتكتب على شكل راسين
بي دو اكس هنا. دونك هذه هي اف دو اكس. دونك لو دومين دو ديفينيسيون ديالها دي دو اف égal x appartient à R، يعني x un nombre réel. أول حاجة هو أن x راه un nombre réel tel que p de x خاصها تكون بوزيتيف. دونك هنا هاد البولينوم اللي كتكون وسط من لا غاسين خاصها تكون سوبيريور ايكال ا زيرو. فوالا دونك عاد باش نهضر بان يعني لا فونكسيون اي ديفيني. عندنا دونك هادشي هاد لي تيب اللي غندير بوغ الاولى باك بيان سور. دونك عندي مثلا فونكسيون بولينوم. دونك عندي اف دو اكس هي واحد لا فونكسيون بولينوم. دونك ديجا قريتو بولينوم في ترون كومون. دونك اون فونكسيون بولينوم دي دو اف ديالها ديما هو لونسومبل ار، يعني عندي الحق نعطي الاكس اي فالور غنحسبها وغتعطيني ان نومبر ريال. فوالا دونك 2 3. دونك لي فونكسيون تريغونوميتريك مثلا سينوس اكس اي كوس اكس. دونك سينوس اكس اي كوس اكس لونسومبل دو ديفينيسيون ديالهم هو ار. دونك الا كانت اف ايغال سينوس اولا اف ايغال الكوسينوس دي دو اف هو ار. la fonction tangente, donc la fonction tangente de x, l'ensemble de définition ديالها. donc كما تنعرفوا بان الا بغينا نحسبوا tangente p sur 2 donc ما كاينش عندنا في الطابلو ديال لي نومبر بالنسبه للطونجونت، يعني تعطينا سينوس p sur 2 على كوسينوس p sur 2، يعني هي 1 على 0. دونك امبوسيبل، يعني غنحيدو كاع لي فالور اللي فيهم بي سور 2. دونك دي دو اف الا كانت عندي تتساوي اف اكس تساوي طونجونت دو اكس غيكون دي دو اف هو ار نحيدو منو كاع لي بي سور 2. دونك بي سور 2 بلس كا بي. دونك بيان سور افيك ا appartient à z. فوالا دونك بقات لينا بي دو اكس سور كي دو اكس. دونك عندي مثلا واحد لا فونكسيون اف تل كو هذيك لا فونكسيون اف كتكتب على شكل يعني فونكسيون راسيونيل، عندي كتكتب على شكل بي دو اكس سور كي دو اكس. دونك لونسومبل دو ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون يعني ديال هاد لي تيب هادو ديال لي فونكسيون تيكون عندنا دي دو اف هو اكس appartient ار تل كو خص يكون عندي هاد لو دينوميناتور خص يكون ديفيرون دو زيرو كي دو اكس ديفيرون دو زيرو. فوالا دونك هادشي اللي خصنا نعرفو بالنسبه للاولى باك. فوالا دونك هذا بوغ لونسومبل دو ديفينيسيون. ندوزو دابا لا باريتي دو اف. بوغ لا باريتي دو اف دونك تتنفعنا في لا ريبريزونطاسيون غرافيك دو اف. دونك من بعد نشوفو بان عندها علاقه مع لا مونوتوني دو اف. دونك يعني اي فونكسيون يا اما تتكون بير ولا امبير ولا ni pair ni impair. donc la parité donc il كانت عندي quel que soit x appartient à d de f donc غنكتب هنا quel que soit x appartient à d de f. il كان عندي donc f est une fonction paire donc il كانت عندي moins x appartient à d de f وعندي f moins x égale f de x. دونك هاد الكتابة هادي équivaut à f est pair. دونك إلا كانت عندي quel que soit x appartient à d de f دونك عندي هادو بجوج، وعندي عاوتاني إلا كانت عندي هنا moins x appartient à d de f ونحسب f moins x وتساوي ليا moins f de x donc هذه équivaut à f est une fonction impaire. donc إلا كانت عندي شي فونكسيون يعني إلا حسبت f moins x ولقيتها ما تتساويش f de x وما تتساويش moins f de x donc تنقولوا بأن لا فونكسيون ني بير ني امبير. فوالا دونك هنا ضروري من هذا الشرط بأن يكون moins x appartient d de f. دونك حيت كما قلت لكم بالنسبه للريبريزونطاسيون غرافيك يعني تنحتاجوها في التمثيل خص يكون عندي المجال متماثل
دونك باش نستنتج بالنسبه لا مونوتوني، دونك من بعد غنشوفو في لا ريبريزونطاسيون غرافيك. دونك دابا اللي خص تعرفو هي ان فونكسيون بير هي خص يكون عندي هاد لي دو كونديسيون، خص يكون عندي موان اكس ابارتيان دي دو اف، ويكون عندي اف موان اكس ايغال اف دو اكس. فونكسيون امبير موان اكس ابارتيان دي دو اف، اف موان اكس ايغال موان اف دو اكس. بالنسبه لا ريبريزونطاسيون غرافيك غادي نرجع لا فونكسيون اللي شفنا في الكالكولاتريس. دونك لا فونكسيون f de x égale racine x وغناخدها كوم اكزومبل غنمثلها. دونك في الكالكولاتريس شفنا بان دونك غنديرهم في الطابلو، عندي x هنا وعندي هنا f de x اللي هي racine x. دونك هنا تنعطيو الاكس دي فالور، قلنا بان ما يمكنش نعطيوها يعطيو الاكس دي نومبر نيجاتيف. دونك غنبدا من زيرو، racine زيرو هي زيرو. دونك عندي اللي عطيت الاكس 1 racine 1 هي 1، racine de 2 هي 1,41. وعندي هنا دي نومبر. هنايا بالنسبه لا ريبريزونطاسيون دونك عندي الحق ناخذ شحال ما بغيت ديال الاعداد هنايا. دونك يعني ناخذ جوج ثلاثه يخص، يعني باش يبان ليا لا كورب، حيت هنا لا كورب هو اون انفينيتي ديال لي بوين. دونك هنايا حتى هنا غناخذ يعني العدد اللي بغيت ديال لي بوين. مثلا ناخذ راسين 3، دونك عندي 3 راسين 3 قلنا هي 1,73. عندي 4 راسين 4 هي 2، racine 9 هي 3، racine 16 هي 4 etc. دونك بيان سور مثلا هنايا ناخذ حتى racine 36، ولكن هنا في لو روبير ما غاديش ناخذ هنا 36. دونك داكشي علاش كناخذوا دي نومبر اللي ساهلين في الكالكول في الحساب هنا. فوالا دونك عندي هنا باش نديرو لا ريبريزونطاسيون غرافيك. اي نقطه تتنتمي لا كورب سي اف، يعني كيكونوا لي كوردوني ديالها هما اكس. يعني هنا اي نقطه كتنتمي، مثلا عندي نقطه ا تتنتمي للسي اف، تتنتمي للا كورب سي دو اف. يعني هاد النقطه ا لي كوردوني ديالها غيكونوا هما اكس اف دو اكس. تلك هنا عندي لي زيكس، هاد لاكس دي زابسيس فيه لي زيكس، وهنا غيكون عندي ايغريك غيكونوا فيه اف اكس. دونك هنا ايغريك غنربط لي بوين، هنايا اكس وهنا غيكون عندي ايغريك فيه الاف اكس، يعني لاكس دي زوردوني فيه الاف اكس. دونك نمثل هاد لي بوين هادو غادي نبقى ناخذ. دونك شاك بوين عندي 0، دونك عندي 0 x ايغال 0 y حتى هو ايغال 0. دونك غندير بوين هنايا، عندي x ايغال 1 و y حتى هو ايغال 1. دونك عندي x ايغال 1، دونك عندي نقطه هنا، عندي x ايغال 2 وعندي f دو x تقريبا 1,5. دونك عندي غتجيني هنا عندنا x ايغال 3، x ايغال دونك غناخذ 4 حسن. دونك عندي هنايا x ايغال 4 وعندي 2، دونك غتكون هنا اتسيتيرا. دونك مثلا الا خديت x ايغال 9 غادي نلقى 3، وغادي نربط هاد لي بوين مع بعضياتهم ويعطوني لا كورب سي اف. دونك هنا عندي لا كورب سي اف هو هذا ديال لا فونكسيون راسين اكس، هذا هو سي دو اف. الا كملت هنايا هاد لي بوين هادو، الا بقيت كنكمل غادي نلقى بان غادي يكون حتى لا كورب غادي يبقى زايد مع اكس بحال هكا. فوالا دونك هذا هو لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال اف. باغ اكزومبل مثلا ناخذوا نديروا لا ريبريزونطاسيون غرافيك حتى ديال اكس او كاري اللي هي بارابول. دونك نكملوا نديروا لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال اكزامبل واحد اخر، لا فونكسيون بارابول اف دو اكس ايغال اكس او كاري. دونك بالنسبه لهاد لا فونكسيون شفتوها في طرون كومون. دونك حتى هنا لا ميم شوز عندنا في الكالكولاتريس، دونك كاينه حتى هي في الكالكولاتريس. عندي مثلا نفس الشيء، دونك حتى هنا غناخد اكس وهنا غندير اكس او كاري يعني اف دو اكس. بالنسبه لهاد لا فونكسيون هادي اللي ديفيني سور ار، دونك ما عنديش مشكل هنايا، يعني ناخد اي عدد ابارتيان لار، يعني من موان لانفيني حتى لبلوس لانفيني، وغنلقى يعني غيعطيني ان نومبر ريال يعني اللي ديفيني سور ار. وديجا هادي راه اون فونكسيون بولينوم. دونك نبداو مثلا ناخد 0 او كاري هو 0، 1 دونك 1 او كاري هو 1،
2 au carré هي 4 3 au carré هي 9 moins 1 au carré هي 1 moins 2 au carré هي 4 moins 3 au carré هي 9. دونك ناخد شحال ما بغيت ديال لي بوين ونمثلهم هنايا. دونك عندي 0 عندي 1 مع 1 دونك تربط هاد لي بوين مع بعضياتهم. دونك عندي هذا لابسيس وهذا فلاكس دي زوردوني، هذا اكس وهذا يغريك. عندي 1 مع 1 دونك عندي هنا نقطة. عندي 2 مع 4 دونك عندي 2 x égale 2 و y égale 4 دونك غتجيني هنا. وعندي x égale دونك 3 مع 9 دونك غتجي الفوق. عندي x égale moins 1 غتعطيني 1 y égale 1 دونك moins 1 مع 1. عندي moins 2 مع 4 moins 2 دونك فوالا 4. وغنربط هاد لي بوين مع بعضياتهم دونك غيجيني بارابول. دونك هنا مازال زايد، يعني الا زدت لي فالور هنا غنزيد، غادي يزيد هذا، غادي حتى هو غادي نطولو. فوالا دونك هذا هو سي دو اف ديال هاد لا فونكسيون هادي ديال لا فونكسيون اكس او كاري. دونك هكا تنديرو لا ريبريزونطاسيون غرافيك، تنعتمدو على هاد الطابلو هذا ديال لي فالور. فوالا دونك دابا نشوفو طابلو دو سين دو اف ديال فونكسيون. غادي نخلي نفس هاد ليكزامبل هذا بالنسبه للطابلو دو سين. دونك غادي تيكون فيه هنايا تيكون هنا اكس وهنا اف دو اكس. دونك هاد ليكزامبل هذا عندي هنا اكس الي ديفيني سور ار كما قلنا، يعني من موال لانفيني حتى بلس لانفيني عندي الحق نعطي الاكس اي فالور بغيت، يعني الي ديفيني سور موال لانفيني بلس لانفيني. بالنسبه لاف دو اكس شنو تنديرو؟ دونك غنشوف اف دو اكس غنقارنها مع لاكس دي زابسيس. دونك الا كانت فوق منه يعني بوزيتيف، كانت تحت منه نيجاتيف. و اون بلس يعني هنايا بالنسبه لاكس دونك كيف ما تنشوفوا هنا بان اف دو اكس دونك هذا هو هنا فين عندي اف دو اكس. عندي اف دو اكس يعني هذا الخط هذا لاكورب هذا اللي بالاحمر ما كاينش تحت من زيرو، يعني بادي من زيرو هنا بوغ ايغريك عندي من زيرو وطالع حتى بلس لانفيني، يعني هنا الاحمر تيبدا من هنا من زيرو بلس لانفيني. يعني الا قريت هنايا على لاكس دي زابسيس عندي من موال لانفيني حتى بلس لانفيني، يعني اكس ابارتيان لانترفال ار. بالنسبه لونسومبل ار بالنسبه لاف دو اكس يعني ابارتيان لانترفال زيرو بلس لانفيني، يعني الي بوزيتيف. هنا غتكون عندي بلس. بالنسبه لاكورب ديال راسين اكس دونك حتى هو عندي هنايا اكس وعندي هنا اف دو اكس. بالنسبه للونسومبل دو ديفينيسيون ديال راسين دو اكس قلنا بان الي ديفيني سور زيرو بلس لانفيني، يعني حتى هنا تلاحظوا في الشكل بان تيبدا من زيرو حتى بلس لانفيني. بالنسبه اللي بغيت نقرا سور لاكس دي زوردوني عندي هنايا الخط هنا ما غاديش نشوف هنا. دونك هاد البارتي هذه كامله غادي يبدا الخط الاحمر من هنا. دونك الا قريت غيبدا من هذا المجال من زيرو حتى بلس لانفيني حتى هو يعني الي بوزيتيف. دونك هنا غندير بلس. نعطيكم اكزامبل اخر دونك اللي تكون فيه فونكسيون نيجاتيف. دونك عندنا باغ اكزامبل هاد لا كورب ديال هاد لا فونكسيون اف. دونك عندي هنايا في طابلو سين اكس اف دو اكس. دونك الي ديفيني هنايا عندي سور لانترفال. دونك غناخد غير انترفال، غناخد من هنا من موان دو حتى دونك حتى 4. عندي لا فونكسيون est positif donc sur l'intervalle moins 3 donc عندي هنا moins 2 1 وعندي من 1 حتى ل 3 و 3 4. دونك عندي من moins 2 حتى ل 1 هادو دي زيرو. دونك هادو لي زيرو، هاد التقاطع ديال لا كورب مع لاكس دي زابسيس دونك تيعطيني هنا دي زيرو. دونك il est positif sur l'intervalle moins 2 1 دونك هنايا عندي بلس، وفي الانترفال 2 بلوتو 1 3 عندي نيجاتيف دونك رجعت تحت من لاكس دي زابسيس، وفي 3 4 عندي بوزيتيف. دونك هكا تنديرو طابلو دو سين، تنقارن لا كورب ديال السي اف مع لاكس دي زابسيس. الا كان السي اف الفوق منه يعني بوزيتيف، كان تحت منه يعني نيجاتيف.
فوالا دونك دابا ندوزو شنو هي فونكسيون ماجوري اي فونكسيون مينوري اي فونكسيون بورني. دونك نرجع ليكزامبل ديال راسين اكس. دونك فونكسيون هنايا الا لاحظتوا بان ما حدي كنزيد كنعطي الاكس دي فالور و سي دو اف حتى هو تيزيد، يعني الا كان هذا غادي بلس لانفيني حتى سي اف حتى هو غيبقى غادي بلس لانفيني. يعني هاد لا فونكسيون هادي elle n'est pas majorée alors que دونك مينوري. دونك عندي هنايا بالنسبه لزيرو دونك هو ادنى يعني اصغر قيمه، يعني هاد لاكورب هذا ما تينزل ما تيخرجش على زيرو. دونك هاد لا فونكسيون هادي مينوري وماشي ماجوري. دونك عندي quel que soit x appartient à d de f يعني l'intervalle 0 plus l'infini، quel que soit x appartient à 0 plus l'infini. تلاحظوا بان f de x اللي هي راسين x اللي يعني ديما تتكون بوزيتيف. دونك لا فونكسيون f de x est minorée par 0 يعني اصغر قيمه عندها هي 0. دونك فوالا بالنسبه يعني حتى هنايا بالنسبه لا بارابول دونك عندي هاد لا فونكسيون هادي il est minoré par 0 حيت عندي x au carré supérieur ou égal à 0 يعني f de x supérieur ou égal à 0 quel que soit x appartient à R. عندنا x بوزيتيف x au carré بوزيتيف دونك حتى هنا f de x بوزيتيف، يعني هاد لا فونكسيون هادي est minoré par 0 ولكن ماشي ماجوري حيت راني ما محدوداش. الا بقيت كنعطي الاكس هنا دي فالور غنلقى بان حتى السي اف غادي يبقى زايد حتى هو، يعني هنايا طونفير بلس لانفيني. فوالا دونك هاد لا فونكسيون هادي حتى هي elle n'est pas bornée. دونك باش تكون عندي بورني خصها تكون ماجوري اي مينوري. دونك كنعطيكم دي زيكزامبل وحدين اخرين. par exemple f de x égale cosinus x. دونك تنعرفوا بان quel que soit x appartient à R عندنا cosinus x compris entre 1 et moins 1. دونك هاد لا فونكسيون هادي elle est minorée par moins 1 et majorée par 1. دونك حتى في لو سيركل تريغونوميتريك دونك الا مثلنا لو سيركل دونك quel que soit x دونك هنا عندي بيان سور 1 هنا 1 moins 1 moins 1. دونك quel que soit x appartient à R الكوسينوس دونك معمرو تيفوت له. دونك الكوسينوس تيكون هنا، يعني الكوسينوس ديال x شحال ما عطينا الاكس ما تيفوتش هنا، ما تيخرجش هنا على 1 وما تيخرجش على موان، يعني ما نخرجوش على لو سيركل. دونك il est compris entre moins 1 et 1. دونك عندي minoré et majoré. دونك الكوسينوس est une fonction bornée. دونك ملي كيكون عندي لا فونكسيون minoré et majoré تنقولوا بان لا فونكسيون est bornée. دونك لا ميم شوز حتى pour la fonction sinus x حتى هي compris entre moins 1 et 1. فوالا دونك ولا مثلا في لي زيكزارسيس تيقولوا لنا يعني نبينوا بان اون فونكسيون راها ماجوري ولا بورني. دونك تنحسبوا الفرق. مثلا الا بغينا دونك مونطري كو مثلا سور واحد لانترفال كو اف اكس اي ماجوري بار 2. دونك شنو غندير؟ غنحسبوا الفرق، غنحسبوا اف اكس موان 2. دونك عندنا اف اكس غنحسبوا موان 2 ونشوفوا واش هذاكشي اللي غيخرج لنا واش الي بوزيتيف ولا نيجاتيف. دونك الا خرج نيجاتيف غنستنتجوا بان هذا الفرق هذا نيجاتيف، يعني f de x inférieur ou égal à 2 donc elle est majorée par 2. Voilà donc هادشي pour la fonction majorée minorée bornée. دابا ندوزو للطابلو de variation. tableau de variation ديال la fonction fx égale racine x. tableau de variation تنديرو فيه يعني لا فونكسيون واش كروسونت ولا ديكروسونت. دونك غادي نكتب هنايا x هنا عندي f de x. دونك هذا tableau de variation ديال لا فونكسيون راسين. ديما هنا تنديرو في x تنديرو لونسومبل دو ديفينيسيون، يعني x appartient l'intervalle يعني كاين انترفال عندي هنايا 0 بلس لانفيني. وشفنا بان لا فونكسيون دونك عندي هذا هو لا كورب ديالها لا فونكسيون، يعني كل ما كنعطي الاكس دي فالور تلقى بان اف دو اكس تيتزادو تيكبروا. دونك عندي هاد اف دو اكس تيتزادو، يعني عندي لا فونكسيون تزايديه كروسونت. دونك كروسونت من تتبدا من 0. دونك تتبدا من 0
ودونك طون فيغ بلوس لانفيني. دونك غتبقى تزايديه ما حد اكس يتزاد ولا فونكسيون حتى هي تزيد كتكبر. فوالا دونك هذا هو الطابلو دو فارياسيون دو راسين دو اكس. بالنسبه للطابلو دو فارياسيون تيكون تيشبه لاكورب، دونك غالبا ودائما دونك لاكورب والطابلو دو فارياسيون تيكونوا تيتشابهوا. نشوفوا حتى بوغ لا فونكسيون بارابول شنو هو لو طابلو دو فارياسيون ديالها. دونك عندي هذه لا فونكسيون اكس او كاري، عندي هنايا اكس، هنا اف دو اكس، هنا ديما تنديرو لونسومبل دو ديفينيسيون دو اف il est défini sur R يعني من موان لانفيني حتى بلوس لانفيني. عندنا f de x، دونك هنا تنلاحظوا بان هاد لا فونكسيون هادي il est décroissante sur l'intervalle موان لانفيني زيرو. دونك هنا الا كبرت لا كورب غنلقى بان يعني غادي حتى بلوس لانفيني من والانترفال هنايا في لاكس دي زابسيس من موان لانفيني حتى لزيرو. دونك هنا نقسمو على جوج، عندي il est décroissante sur l'intervalle moins l'infini 0 ou il est croissante sur l'intervalle 0 plus l'infini. donc هنا غنقسمو هاد l'intervalle لدوز انترفال. دونك عندي قلنا هنايا décroissante حيت غتبقى تتنقص حتى توصل عند 0. دونك غتكون هنا décroissante وهنا غتولي croissante. دونك عاوتاني sur l'intervalle 0 plus l'infini la fonction غترجع تولي décroissante. وهنا تنحسبوا اف دو زيرو ليماج دو زيرو. هاد البوين اللي عندي هنا غنحسب ليماج ديالها، دونك هي زيرو. عندي هنا ليماج دو زيرو هي زيرو. دونك بيان سور هنا راه نازل من بلوس لانفيني، من بلوس لانفيني غتنزل حتى لعند زيرو وغترجع تطلع عند بلوس لانفيني. دونك هذا هو الطابلو دو فارياسيون ديال لا فونكسيون بارابول. بالنسبه لي زيكستريموم، دونك لي زيكستريموم هي لا فالور ماكسيمال ولا فالور مينيمال. يعني شنو هي ادنى قيمه واقصى قيمه يمكن تاخذها لا فونكسيون. مثلا عندي هنايا زيرو، عندي قلنا بان اليمينوري بار زيرو الا كانت اف دو زيرو، يعني الا كان عندي هنايا زيرو هذاك المينورون يعني ابارتيان لا كورب، تنقولوا بان عندنا فالور مينيمال اللي هي زيرو. دونك هاد لا فونكسيون الي مينوري اون بلس عندها فالور مينيمال اللي هي زيرو. دونك ما عندهاش فالور ماكسيمال حيت il tend vers plus l'infini. دونك لا ميم شوز حتى بوغ لا فونكسيون راسين دو اكس. دونك عندي هنايا هادي فالور مينيمال، دونك هنا زيرو فالور مينيمال ديال هاد لا فونكسيون. ونشوفوا ليكزامبل هنايا. دونك لي زيكستريمون ديال هاد لا فونكسيون هادي عندي هي يعني اقصى قيمه اكبر قيمه ممكن تاخذها لا فونكسيون. دونك مثلا هنا عندي 2 هذه هي لا فالور ماكسيمال، وعندي هنا موان 2 هي لا فالور مينيمال. دونك عندي هنا موان 2 عندي دونك هذه مينيموم وهذا لو ماكسيموم. هادو هما لي زيكستريموم. دونك في لي زيكزيرسيس يعني نديطايو اكثر. فوالا وغندوزو نشوفو شنو هي اون فونكسيون بيريوديك. دونك بالنسبه للون فونكسيون بيريوديك هي فونكسيون اللي تتبقى تتعاود بواحد التي. دونك كنشرح لكم شنو هي فونكسيون بيريوديك. دونك اون فونكسيون بيريوديك هي اون فونكسيون اللي تتبقى تتعاود على واحد المجال. دونك عندي يعني اون فونكسيون بيريوديك سي existe un nombre réel non nul t existe t appartient r étoile tel que خص يكون عندي x plus t. دونك خص يكون عندي جوج ديال الشروط x plus t appartient à d de f يعني حتى هو كاين في لونسومبل دو ديفينيسيون دو f، وتكون عندي f ملي نحسب f ديال x plus t نلقاها تتساوي f de x. دونك تنقولوا بان لا فونكسيون f est périodique. دونك خديت هنايا اكزامبل ديال الكوسينوس. بالنسبه للكوسينوس est une fonction périodique والبيريود ديالها هو t égale 2 pi. دونك هنا تتبقى تعاود يعني اون فوا كنكملوا 2 بي كيتعاود عندنا نفس الشكل. عندي دونك غندير هنايا رسم الشكل بالنسبه لا فونكسيون. بالنسبه لا فونكسيون كوسينوس دونك عندنا هنا الكوسينوس ديال 0. كوسينوس دو 0 هو 1. عندنا الكوسينوس ديال دونك عندي هنايا بي هي 3.14 هذه هي بي.
كوسينوس بي هي موان زان. دونك كوسينوس بي غتكون عندي نقطة هنا في موان زان، وعندنا بي سور دو هي هادي بي سور دو. كوسينوس بي سور دو هي زيرو. وعندنا دوك عندنا عاوتاني هنايا الكوسينوس ديال موان بي سور دو هي زيرو، والكوسينوس ديال بي ديال موان بي دونك حيت عندنا كوسينوس اكس، كوسينوس اكس هي كوسينوس موان اكس. دونك عندي كوسينوس قلنا موان بي هي موان زان. فوالا، وغيكون عندي هذا الشكل، يعني من الانترفال من موان بي حتى البي اللي هي دونك هي 0 دو بي، بحال 0 دو بي غادي يكون عندي هذا الشكل هذا غيبقى يتعاود. دونك هذا الشكل غادي بحالو غيكون. دونك الا حسبت هذه هي تي، يعني هي دو بي من موان بي، دونك بي موان بي هي دو بي، دونك هذه هي تي، يعني قد هاد لا بيريود هادي غادي تبقى تعاود هنايا. فوالا دونك يعني الشكل هذا بحالو غنهزو غنحطو هنا، غتولي عندي فحال هكا تقريبا. دونك غنديرو بحال هكا. عاوتاني فحال هذا غيكون عندي هنا. دونك انا تنقدر هنا. فوالا دونك نكمل عاوتاني. عندي هنا تي، هنا تي، وغتبقى تعاود. دونك عندي هنا تي وغيبقى يتعاود عندي نفس الشكل. دونك هذه هي اون فونكسيون بيريوديك. فوالا دونك هادشي اللي خصنا نعرفو على لي فونكسيون. دابا غندوزو نشوفو واش يمكن لينا نديرو لا كومباريزون دو فونكسيون. دونك وي عندي مثلا لي فونكسيون اللي شفنا لي زيكزامبل اللي شفنا الاولين ديال لا راسين وديال الاكس او كار. دونك هاد لي كورب هادو بجوجهم، هذا سي اف وهذا نسميه سي جي، يمكن ليا بجوجهم نمثلهم في يعني في لو ميم روبير. يعني نهز هذا ونجيبو نمثلو هنا ونقارن لي دو فونكسيون مع بعضياتهم. دونك هذه هي لا كومباريزون دو فونكسيون. دونك غنجيب هذا غنمثلو هنا وغنديرو لا كومباريزون. بالنسبه لا كومباريزون ديال لي دو فونكسيون، دونك تنشوف من خلال لا كورب فين، يعني لا كورب اللي فوق من مثلا عندي هنايا sur l'intervalle moins l'infini 0 عندي CF. donc F il n'est pas défini sur l'intervalle. donc غندير la comparaison sur l'intervalle 0 plus l'infini اللي فيها لي كورب بجوجهم. donc عندي من 0 حتى ل 1 عندي البارتي يعني ديال لا كورب اللي بالاحمر يعني ديال F هي اللي فوق من لا كورب اللي بالخضر. يعني F de X supérieur égal à G de X. ملي تيكون عندنا CF فوق من سي جي تنقولوا بان لا فونكسيون F supérieur égal à G de X. وفي الانترفال 1 plus l'infini دونك رجع ولات عندنا G de X هي اللي كبر من F de X. علاش؟ حيت ولا لا كورب ديال G هو اللي فوق من لا كورب ديال F. دونك هادي لا كومباريزون ديال هذا. دونك تنقارنوا حتى بلي كورب. فوالا ويعني ولا كنحسبوا لي زينيكواسيون. دونك كنحسب لي زينيكواسيون fx supérieur égal à g de x و l'ensemble des solutions ديالها. دونك تيكون بحال في لاكو يعني في هذا التمثيل مزيان. دابا ندوزو لا كومبوزي دو فونكسيون. دونك ترمزو له باغ جيرون f de x، جيرون f de x اللي هي g، يعني g en fonction de x، g ديال f de x. مثلا نشوفوا لي دو زيكزامبل اللي خدينا قبيله. دونك عندي f de x هي racine x et g de x هي x au carré. دونك اول حاجه بعدا لونسومبل دو ديفينيسيون ديال الجيرون f d ديال الجيرون f يساوي دونك x appartient à r tel que خص يكون عندي x appartient à d de f et f de x appartient à d de g. donc في هذا الترتيب هذا عندي x appartient à d de f et f de x appartient à d de g. il abrite l'ensemble de définition. donc تنقولوا جيرون f de x ولا f rangé de x. donc هنا ولا f rangé de x، f rangé de x هي f ديال g de x. donc il abrite d ديال f rangé تتساوي x appartient à r
tel que x appartient هاد المرة dg appartient à dg et g de x appartient à d de f. دونك كيفاش غنحسبوها؟ يعني بحال تنركب يعني لا كومبوزي دو فونكسيون بحال غنركب وحده وسط من الثانيه. مثلا بغيت نحسب جيرون اف دونك غادي نديرهم في التمارين غنشرحهم اكثر. بغيت نحسب جيرون اف دو اكس، نعطي اكزامبل هنا. قلنا هي جي ديال اف دو اكس، دونك جي هي هادي و اف دو اكس هي هادي. شنو درنا هنا؟ شدينا جي ويعني في بلاصه اكس كتبنا اف دو اكس. دونك حتى هنا هادشي اللي غندير. دونك عندي جي دو هنا عندي جي دو اكس، هنا عندي جي دو اف دو اكس ايغال دونك اكس ولا اف دو اكس، يعني حتى هنا غيولي عندي اكس هو اف دو اكس او كاري ايغال اف دو اكس شنو هو غاسين اكس او كاري هو اكس. دونك جيرون اف دو اكس هي اكس، ولكن خصنا نحسبو دي جيرون اف. دونك انا عطيتكم فكره على شنو هو لا كومبوزي دو فونكسيون. دونك دابا شنو هي لا مونوتوني ديال لا كومبوزي دو فونكسيون. مونوتوني دو جيرون اف. دونك عندي مثلا اون فونكسيون، يعني هاد لا فونكسيون واش حيت بيان سور غنكونوا عارفين بان جي واش كروسونت ولا ديكروسونت ولا ميم بور اف. دونك جيرون اف واش كروسونت ولا ديكروسونت. دونك عندي مثلا لا فونكسيون اف est définie sur i. donc f définie sur i عندي point virgule définie sur i، وعندنا g elle est définie sur l'intervalle g. دونك عندي ضروري من هذا الشرط ان يكون عندي f de i inclus dans g. دونك بيان سور هنايا علاش هذا؟ حيت مثلا الا بغيت نبني مثلا عندي دار فيها طاج واحد بحال هكا. دونك عندي دار بحال هكايا وبغيت يعني بغيت نبني دار واحده اخرى. دونك ما يمكنش غادي نجي ونبني دار فوق من هذه كبر منها. دونك ما يمكنش نبني هنايا دار كبر من هذه. ضروري خص يكون عندي يعني هاد المساحه ديال هذه تكون يعني صغر منها ولا قدها. فوالا دونك لا ميم هنايا ما يمكنش يكون عندي اف اي ما كاينش في الجي ونهضر على لا كومبوزي دو فونكسيون. ضروري ما يكون عندي اف اي انكلي دون جي عاد نهضر على لا كومبوزي و بيان سور لا مونوتوني. دونك ضروري من هاد لا كونديسيون هذا. فوالا دونك دابا الا كانت عندي اف كرواسونت سور اي وعندي جي كرواسونت سور دونك سور اف دو اي. دونك سور هاد الانترفال هذا عندي جي حتى هي كرواسونت سور اف دو اي، غنستنتجو بان لا كومبوزي جيرون اف غيكون دونك غيكون حتى هو كرواسونت. دونك حتى الا كانوا ديكرواسونت بجوجهم، الا كانت عندي اف ديكرواسونت سور اي و جي ديكرواسونت سور اف اي، دونك حتى هنا غيكون عندي جيرون اف كرواسونت. دونك الا كانوا ما عندهمش نفس لا مونوتوني، يعني مثلا وحده اف كرواسونت و جي سور اي و جي ديكرواسونت سور اف اي، دونك في هذه الحاله غتكون عندي لا مونوتوني ديال جيرون اف ديكرواسونت هنايا سور اي بيان سور. دونك هنا سور اي، هنا اف دو اي وهنا اي. دونك هنا اي اف دو اي وهنا اي. دونك اي اف دو اي اي. دونك عاوتاني الا كانت عندي اف décroissante sur i وعندي g croissante sur fi. دونك عندي هنايا fi g décroissante sur fi، غنستنتج بان جيرون f décroissante sur i. دونك الا كانت عندهم هنايا يعني لا ميم مونوتوني تتكون عندي جيرون اف كروسونت، الا كانت عندهم مونوتوني مختلفه تتكون عندي جيرون اف ديكروسونت. دونك بقات ما درتش لا مونوتوني دي فونكسيون، يعني لو طو دو فارياسيون كيفاش نبين بان اون فونكسيون
كرواسونت ولا ديكرواسونت. دونك غادي هداكشي اللي ما درتش دابا في هذا الفيديو ديال في الكور، دونك نحاول نديرو اون ديتاي في لي زيكزارسيس. اي ميرسي، نتمنى تكونوا فهمتوا شويه، وان شاء الله نكملوا التمارين.